سلام البنات، بخير، لبس عليكم. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الوصفة ديال الحرشه. يعني الحرشه عندنا كيلو لاروب ديال السميده وجوج فانيات، جوج خمارات، الملحة على حسب الذوق، كاس تاع الزيت المائدة ونص كاس تاع الزبدة والحليب باش غنخلطوها. كنبسبسوها بحال هكا مزيان في الاول، عاد كنضيفوا الحليب، نص لتر ديال الحليب مع كيلو لاروب ديال السميده رقيقه. صافي تنخلطوها مزيان بهذه الطريقة، ولا جاتكم باقي خاصها كنزيدوها شوية الماء دافي، كنخليوها كترتاح تاخذ وقتها هكايا. صافي وغادي ان شاء الله ندوزو باش نحضروا المقله، نوجدوها بما شربات لينا واحد شوية هكايا ترتاح، خاصها تكون خفيفة ونخليوها تشرب. راها كتجي زوينة البنات، جربوها غادي تعجبكم. هذه راها عائلية كبيرة، ولا بغيتي ديروا نص المقادير ديروا نص المقادير. هنا كناخذوا المقله كندهنوا ليها الزبدة هكا مزيان، كنلبسوها بالزبده حتى كنلبسو ديك المقله كاملة بالزبده باش هكا ما تلصقش لينا الحرشه ديالنا. صافي هنايا غادي نقادوها مزيان. هادي انا كنت جيت عند لوستي ونوضنا الصباح، بيتين عندنا، فقنا الصباح لقيناها مصايبها لينا الفطور، جات رائعة زوينة ما نقولش لكم البنات، كتجي غزاله. هاد المقادير هادو ديال هاد الحرشه هادي ديروها هكا الا كانت عندكم هكا العائلة، ولا بغيتو ولا كنتو قلال ديروا نص مقادير، يعني ديروا نص ديال المقادير اللي عطيتكم. صافي هنايا كمل الجناب كاملين حتى ما تبقاش حتى شي بلاصة، دير لها كلشي الزبدة. اييه وغادي ان شاء الله نشعلوا عليها النار تكون متوسطه، ما تكونش مجهده باش ما تخطفش لينا وتحرق وما تطيبش لينا من الداخل. نخليوها طيب على المهل ديالها متوسط، ماشي مهل كاع بزاف باش تجينا زوينة. صافي هنايا غترش بواحد شوية السميده في سميتو، تحذف ليها هذاك سميتو رشه السميده عاد باش دارت الحرشه ديالنا وقرصتها في المقله. نمشيو معاها بشوية بشوية حتى كتقادها مزيان من الجناب وكلشي، كترشها بالسميده وكتحطها فوق النار متوسطه. صافي تتغطي عليها وتخليها حتى كطيب من التحت وتعاود تقلبها للجهة الاخرى. صافي هنايا نديروها فوق النار ونخليوها بما وجدنا اتاي والفطور وداكشي، كتكون حتى هي واجدة، كتحطيها تقدميها بالصحة والراحة، كتقدميها سخونة. هنا تقلبات للجهة الاخرى. صافي نتمنى تجربوا هاد الحرشه هادي، كتحطوها مع زيت العود، الفرماج، العسل، كل واحد باش كيبغي يدوز الحرشه. ونتمنى تجربوها تردوا عليا في les commentaires، وشكرا لكم على التعليقات. نبغي شي تعليق زوين على هاد الحرشه هادي، راه غزاله، جربوها وشكرا لكم.